الشيء المميز في كربلاء مفتوحة الخطوط، ألوان متعددة، قوميات متعددة، اي نعم، حتى اتجاهات متعددة. الحسين أوصل رسالة، قال إذا عندك ثورة وتريد الصول بوجه الفاسد لا تغلق الباب، دفتحه حتى الثورة مالتك تكسب مشروعية. هسه لهذا اليوم ثورة الحسين كسبت مشروعية ولا لا؟ نعم، مو عند الشيعة، عند العالم كله. لذلك هذا درس كون نتعلمه من الثورة وصاحب الثورة. الله فتح لنا باب بالشعبانية، صدام ولا راح، بقاله محافظة محافظتين ويولي. طلعوا بعض الناس قلوب طاهرة نقية مو قصدهم، قالوا لا ولي إلا علي ونريد حاكم. كلها شردت، مسيحي شرد، قال هاي بيناتهم. السني قال عمو مو يمنا الموضوع، هم شو وقت ما يحلون احنا موجودين. ليش؟ مو الحسين انطاكم درس قبل 1439 سنة.